خوت، السلام عليكم، تحياتي لكم. هذا الاسبوع ان شاء الله غادي ندوزو كله فلوقات. هذا ال vlog الاولاني غادي لواحد البلاصة اللي عزيزه عليا، غادي نخليكم تكتشفوها، واللي عرفني فين غادي يخليه ليا في التعليق. وفين كاينه؟ بلا شك عرفتوني البلاصة فين كنتواجد دابا، تقريبا حدا القنطرة ديال ورزاق. وتحية الناس ديال ورزاق والمتتبعين ديالي في ورزاق، وتحية لواحد السيد اللي عزيز عليا بزاف اللي هو محمد اليوبي، احسن جليجي، تبارك الله عليك اخويا، وخدمه متقونه، واللي بغى يتعامل معاه فعلا واحد الرجل جد جد مناسب، ما غتندمش الا تعاملتي معاه، الخدمة والمعقول والثمن مزيان. تحياتي لك اخويا اليوبي، وتحية للناس ديال ورزاق. حنا دابا كنتواجدوا في اول بلاصة اللي هي غفساي، ومن هنا ان شاء الله غنشدوها لدوار المصاف. وتحية للناس ديال غفساي واحد بواحد. خير وبخير. عرفتوا دابا فين جيت؟ جيت لاحسن بلاصة اللي هي اقليم تاونات. غادي ندير فلوقات هنا ونتسارى شي شوية. دابا كنتواجد في دوار المصاف. كان معكم خوكم عمر العالمي، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد وموضوع جديد واحد اخر.